お名前は何ですか？アボタノです。وهون كان عارضين الأغراض والأدوات اللي لازم نجيبها لأطفالنا قبل ما يبدأ دوامهم في الروضة. السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم متابعينا. معكم فاطمة عناني من الأردن، وإذا كنتوا لأول مرة تدخلوا قناتنا فالبطاقة اللي راح تظهر فوق راح توديكم على الفيديو التعريفي. في هذا الفيديو راح نشارككم تجربتنا مع رياض الأطفال أو الحضانة في اليابان. كون ابني نوح هاي السنة دخل روضة ومن قبل علي كان فيها، فنشارككم ونستعرض لكم المستلزمات، التحضيرات وغيره. بس قبل هيك خلينا نحكي مع نوح شوي عن الروضة قبل ما نبلش. السلام عليكم. كونيتشوا. こんにちは。お名前は何ですか？アボタノです。للمعلومة بس، اليابانيين عندهم طريقتين للحديث، طريقة عادية وطريقة رسمية. والطريقة اللي بيستعملوها الحديث مع الأطفال في الروضة بشكل عام هي الطريقة الرسمية، حتى يعلموهم الحديث بطريقة مؤدبة ومحترمة. ومن المفردات اللي تستعمل في صيغ الاحترام المس والدس، تسمعوها كثير بالحكي الرسمي المحترم. فزي ما شفتوا نوح لما جاوب على اسمه حكى أبو دينوادس، فبهاي الطريقة يدل على إنه بتحدث بطريقة مؤدبة ومحترمة. نانساي. 先生。幼稚園に行きますか？はい。幼稚園が好きですか؟ هسه خلينا نرجع للعربي، نحكي في العربي ولا نكمل في الياباني؟ لا في العربي. طيب بصير يا نوح هسه تحكي لنا انت ايش تعلمت في الروضة؟ ماشي. اذا بدك تروح على الحمام شو بتحكي للسنسي؟ دورة. واذا وقعت وايدك وجعتك او اجرك وجعتك شو بتحكي للسنسي؟ أتاي. بوجعني. طب احكي لنا ايش تعلمت في الروضة، اغنية او اي اشي احكي لنا. لما إلى بقطار نسيت. وقف لو سمحت ورجينا. هيك يعني قطار؟ ما لسنسى أحكي أشيماي، بحكي أشيماي خلص القصة. طب كيف بتسوي السنسي؟ ورجينا كيف. أوشيماي. دائما الصبح السنسي بتسألهم كيف حالهم، بتحكي لهم مثلا تنادي على نوح بتحكي له أبو دينوا كن أوجينكي ديسكا. انت شو بتحكي يا نوح؟ هاي كنتس. الأكل اللي بيعطوكم إياه في الروضة زاكي؟ أكل حامض. الأكل كله حامض؟ سنسى أعطيني. السنسي دايما تعطيك أكل حامض؟ ليش؟ هيك. وانت بتاكله ولا ما بيعجبك؟ باكله. يعني زاكي ولا عادي ولا مش زاكي؟ عادي. في رياض الأطفال بتغدوا بالروضة نفسها، وللأسف يعني أغلب الروضات في اليابان لا توفر وجبات حلال أو أكلها غير مناسب للمسلمين. لكن الحمد لله الروضة فيها ابني فيها أطفال مسلمين من قبل سنوات يعني. فالسنة الماضية تعامل مع شركة صارت توفر للروضة وجبات حلال، وابني صار يأكل بنفس الروضة بدون ما أنا أعطيه الصبح. خلص دادي أسمعي. يعني خلاص ما بدك تحكي شي؟ خلاص زهق. ماشي، شكرا نوح. عفوا. السلامة. سوي لايك. التسجيل في رياض الأطفال في اليابان بيتم قبل 6 شهور من الدوام. السنة الجديدة في اليابان تبدأ من شهر 4، فبيبدأ التسجيل في رياض الأطفال من شهر 10. ونظام تقسيم الأطفال حسب الأعمار في اليابان بيختلف عنا بالدول العربية. مثلا إحنا الدول العربية إذا فرضا أطفال 2018 من شهر 1 لشهر 12 كلهم بدخلوا بنفس الصف. لكن في اليابان لأنه السنة تبدأ عندهم من شهر 4، فجميع الأطفال مواليد شهر 4 ب2017 لحد شهر 4 2018 هذول كلهم بصف واحد. فيعني بنفس الصف بيكون في مواليد 2017 و2018 وهكذا في باقي الصفوف. ولما يجي موعد التسجيل بشهر 10 بنروح نسجل ابننا، ووقتها بيسألونا ليش اخترنا روضتهم، ايش الأسباب اللي دفعتنا لذلك. بعدها بيحكوا لنا نستنى نتائج القبول على موقعهم على الإنترنت، لأنه في بعض رياض الأطفال ما بيقبلوا كل الأطفال اللي بيجوا بيقدموا عليها، حسب الضغط حسب العدد حسب الأولوية وهكذا. اليوم كانت المقابلة الثانية مع الروضة عشان نسجل نوح، أعطونا هاي الأوراق. طبعا معاملات كثيرة وأوراق كثير، وقبل شوي خلصنا.
اليوم التاريخ 27/1، وهاي الزيارة الثالثة للروضة، اجينا عشان نستلم الأغراض. المقابلة الأولى كانت لتقديم الطلب، المقابلة الثانية كانت إنه قبلونا فأعطونا أوراق عشان نعبيها، والمقابلة الثالثة رحنا لها عشان يعطونا الأغراض اللازمة اللي الروضة نفسها بتعطينا إياها، وحتى يحكوا لنا إيش الأشياء والمستلزمات اللي لازم نجيبها للأطفال، فكانوا عارضينها كلها على طاولة حتى نجيب لأطفالنا زيها. اليوم رح نشتري من إيون، وإيون عبارة عن سلسلة مولات موجودة تقريبا بمعظم أنحاء اليابان، وغالبا بنلاقي فيها مستلزمات المدارس ورياض الأطفال وهيك شغلات. ومن هون رح ناخذ لنوح الوابكي او الحذاء الداخلي، فخلينا نشوف النمرة واللون المناسب. شو نوح كويس؟ بنشوف له في الوابكي الحذاء الداخلي. خلص معناته ناخذ هذا. ماشي، رجعوا على الباكيت. في نوعية سادة ارخص اشي، بس ما شاء الله نوح اجره عريضة فما زبطت على هاي النوعية. وفي نوعية ملونة، وفي منها ماركات بتكون أغلى، هاي على الأغلى شوي وهديك غالي، بس رح ناخذ له هاي. هون تقريبا بتكون كل مستلزمات الروضة. احنا راح نورجيكم اياها بعدين شوي، بس هون نصور القسم فقط. وممكن الواحد يلاقي زي هذول تقريبا في محل 100 ين، لكن هاي عشان نوعية منيحة، واليابانيين بفضلوا يشتروا اشي يضل لأولادهم طول ال3 سنوات اللي بيضلوا فيها في الروضة، فلهيك بتكون أسعارها يعني شوي نحكي مرتفعة أو متوسطة مقارنة في المحلات اللي بتكون فيها ماركات وغيره. أسعارها روضة في باص. وقبل الدوام بكم من يوم بيكون في حفلة الدخول للروضة، بيروحوا عليها كل الآباء والأمهات حتى يعني يعرفوهم الروضة على طاقم التدريس، على كل الموظفين الموجودين بالروضة. وبرضه بيكون فيها فعاليات، بس بسبب كورونا يعني قلصوها كثير واقتصرت على كم من شغلة بسيطة وروحنا، فما طولنا فيها. اليوم أول يوم دوام رسمي لنوح، هو دامهم من الساعة تقريبا الساعة 10 للساعة 2، بس بداية الأيام عشان ياخذوا الأطفال على الروضة شوي، فبداوموهم من الساعة 10 للساعة 12 بس الباص بيجي تقريبا على الساعة 9:30. هسه وقت الفطور، بعدين تفرش اسنانك وتلبس. ماشي. وقفنا عشان نستنى الباص. اللوك الأخير لازم تكون لابس ماسك، ودايما عليه هاي عليها اسمه. والله زي أكبر منه لأنه زي علي أصلا، ومطرة والشنطة. حلو نوح، يلا استنى السنسة، وقف مع أصحابك. بالنسبة لزي الروضة، ففي بعض الروضات في اليابان إلها زي رسمي وبعضها لا. مثلا بروضة ابني الزي الرسمي نوعا ما مكلف، فلهيك الآباء والأمهات اللي عندهم أكثر من طفل بيخبوا الملابس للطفل اللي بعديه. يعني على سبيل المثال الجاكيت بس تاع زي نوح الرسمي تقريبا بيسوى $200 وأكثر. غير هيك الزي الرسمي له أكثر من شغلة، أكثر من قطعة، بنورجيكم إياها إن شاء الله بالفيديوهات القادمة. ولأنهم أطفال لسه ما بيعرفوا يقرأوا، ففي الروضة بيحطوا لهم رمز معين على جميع أغراضهم. فمثلا هون بالمكان المخصص اللي لازم نوح يحط فيه حذاءه الداخلي حاطين له رمز إن السفينة، فأي شغلة عليها رمز السفينة هي ملك لنوح أو إنها إله. أستنيك على نوح وأنت هوس. أنا بدي أروح على روضة، لأن أنا بدي أجيك. إلى هنا بنكون وصلنا لنهاية الجزء الأول من موضوع رياض الأطفال في اليابان، وإن شاء الله بنكمل في فيديو آخر. كانت معكم فاطمة عنان من الأردن، دمتم بخير متابعينا. هذا اسم حبلة.